إذا كنت قد امتلكت $100 في يوم من الأيام ولم تحولها إلى $1,000,000 فهذه مشكلتك. نعم والله مشكلتك. لا تلقي اللوم على الحظ أو ضيق الرزق لأنك حتى لم تعرف الأسباب فضلا عن أن تبذلها. صدقني، هناك أدوات ومعارف امتلكها الأثرياء وأصحاب الملايين قبل حتى حصولهم على الثراء، ولن تستطيعوا أن تصبح منهم إلا بمعرفة ماذا امتلكوا وكيف. فإذا لم تكن تعرف، أغلق الفيديو الآن لأنك ستظل فقيرا مهما امتلكت. جميل، ما دمت أكملت سأكمل معك الملياردير جيلين ستيرن صاحب 56 سنة والذي بدأ حياته من الصفر، قرر عبر برنامج واقعي أن يثبت لك ولغيرك عمليا بأنه ليس من الصعب الحصول على المال أو أنك تصبح مليونير، يكفي فقط أن تمتلك الأدوات والمعرفة التي حدثتك عنها في البداية. فماذا فعل؟ التحدي أن يبدأ برأس مال زهيد قيمته $100 ليحوله إلى $1,000,000 خلال 90 يوم فقط. ومن شروط هذا التحدي أن يتخلى الملياردير عن شهرته وأن يترك ماله ويبدأ هذه المغامرة $100 فقط. هذا كل ما يملك مستعينا بسيارة نصف نقل، شاحنة بيك أب، وهاتف لا يوجد به جهات اتصال. سعيا لإثبات أن ثروته لم تكن نابعة من الحظ. طبعا بدأ فريق الأعداد للبرنامج باختيار بلدة صغيرة تعداد سكانها 97,000 نسمة ليبدأ رجلون الأعمال تحديه في برد قارس وسط ظروف صعبة مع عمرة المتقدم. في اليوم الأول، 1. أخذ جولة حول البلدة لفهم طبيعتها وطبيعة السكان فيها وتوصل أن المصاريف الشهرية للفرد في هذه البلدة قرابة $1,100 لكل فرد. 2. قرر رجل الأعمال أنه سيحاول ربح $3,300 في أول أسبوع. ولتخفيف النفقات اقتصر على أكل مع معكرونة سريع التحضير الأرخص سعرا، مع نومه في السيارة لتوفير أجر السكن. أما في اليوم الثاني، قام بمحاولة العمل كمندوب مبيعات. قرر أن يبحث في الإنترنت عن مشتري لأي شيء يتمكن من بيعه، حتى وجد تاجر يشتري إطارات السيارات فبدأ مباشرة في البحث في ساحات الخردة، ولكنه لم يوفق ولم يحقق ربحا في هذا اليوم. في اليوم الثالث، فشل من جديد في تجارته حين قرر أن يشتري لعبه ويتاجر فيها ولم يجد مشتري لها، وخلال بحثه وجد وظيفة لتقديم الطعام للمشردين براتب ضئيل جدا لم يستطع من خلاله تحقيق أي ربح يذكر. اليوم الرابع، استطاع أن يجد وظيفتين بدوام جزئي واستمر فيهما ليومين ليحقق ربح $140. علم خلالها بأن المدينة على وشك استقبال وإقامة مهرجان، فقرر أن يشتري بعض القمصان المطبوعة والهدايا التذكارية ليتمكن من زيادة ربحه ليصل إلى $414. اليوم التاسع، طبعا النوم في السيارة لرجل يبلغ 56 سنة ولم يعتد على ذلك تسبب له في المرض، فاضطر لإنفاق $250 أي ما يعادل 60% من إجمالي رأس المال. لكنه سرعان ما أعاد ترتيب أولوياته بعدما تعافى، فقرر إيجاد منزل وأثناء التجوال كشف مكان جديد للإطارات القديمة وتمكن من استخدام 5 إطارات صالحين للبيع عرضهم على التاجر مقابل $1,800 ليصل السعر بعد المفاوضات إلى $1,500 ويعتبر أول نجاح من العدم لتمكنه من بيع شيء مستعمل من القمامة الأولوية التالية في رحلته نحو $1,000,000. كانت إيجاد منزل للسكن بميزانية محدودة، فوجد